السلام عليكم، كيفكم يا شباب؟ شو اخباركم؟ معكم اخوكم انجلو من قناة عالم الالعاب. واليوم رجعنا لكم بحلقة جديدة بلعبة جديدة وغريبة كتير. لعبة سي اوف بانديتس او قراصنة البحر. اليوم يا شباب احنا باللعبة نحاول نجمع كنوز ونشوف شو نعرف فيها. فاول شي خلينا نختار الشخصية تبعنا. فوتني طبعا. شوف انا بعتذر كتير على السحبة، بس بتعرف الاوضاع تبع كورونا طردني. على كل الاحوال خلينا نبلش ونشوف الشخصيات. يا شباب والله هذا يخوف، والله يخوف يا شباب. والله هذا حلو شباب، هذا حلو صراحة. والله يا شباب حلو حلو حلو، هاي شخصية حلوة عجبتني. زين الملابس دي اخذ. والله ما ادري، باخذ الازرق، الازرق ممكن يكون حلو. اخذ الشخصية عشان نبلش جيم جديد. طبعا شباب كاتبين هون انه انت كنت حتموت، بس اذا قدرت تنقذ مدينتك رئيسك حيعفو عنك، او الملك تبعك، يعني ملك المدينة تبعك. خلينا نشوف بس. ايوه، وين انا؟ اوه غريب، ليش انا هون؟ عم يقولولي الصوت اللي فوق الطابق. وين؟ شوف شو ما سلق سلق سلق. غريب غريب غريب. بس يا شباب مو هيك بداية اللعبة. اللعبة انا لعبت فيها من قبل وجربتها وكانت ممتعة جدا، بس مو هيك بداية اللعبة. خلي بشوف خريطة. لا مو هيك بداية اللعبة. اصلا انا هيك عم يقولوا انه كمل بعالمي. بس انا شباب ما بدي كمل بعالمي، بدي بلش معكم كالعادة يعني من الاول. طيب شباب، بما اطلع من اللعبة وريت فوتة وظبط اللعبة رح ارجع لكم ان شاء الله. شباب رجعت لكم. ياكو شباب كانوا حاطين قبل المشنقة يا شباب، كانوا يجون يخنقوني. اوه شباب، صفر عم يدمرونا. انا احسن قبطان تدمير الصفر. عالشراع دغري. خلصته. ضربة تانية. ايه كمان ضربة. الشباب هاي ما بتتفجر. كم ضربة ضربة وفجرت. نروح على السفينة التانية. هنا ليش لكم تحتلوا معه؟ هاي قريتنا، شو لكم فينا؟ تدخلين نقتل اللي عم يدمرنا. شو انت راحت الطلقة؟ اوه حلو حلو حلو. صرتهم رصاص. شو بحتاج رصاص، احتاج رصاص. احتاج شوية رصاص. امسك المدفع. رصاص. شوف قاربون والله يتدمر. ويعني شباب يقولون انه فيك مثلا تجيبه على الفيسبوك عشان يفوت مع انت ورفقاتك. ممكن بالمستقبل العب مع براين وانا وجوني، ما بعرف، نشوف يعني. فخذ اول شي من الرصاص، ممكن استفيد منه بسفينتي. في بعض الشباب انا ما جربت اللعبة قالوا هون خذ الرصاص. حلو، رصاص بندقية حلو كتير. قالوا لي هلا لازم تروح على بعد 90 متر كأنه او 8 متر. لازم نروح لفوق، يمكن فوق الجبل. ابصر شوف هونيك يا شباب، الله اعلم شوف هونيك. خلي اروح بسرعة. طبعا اللعبة فيها مغامرات وكنوز واشياء خرافية. بس شباب تسلق مستحيل اقدر اتسلق هون، مستحيل اقدر اتسلق من هون. شو عم بيطلع هلا؟ والله غريبة عجيبة. خايف كمان يطلع لي حدا عم يلعب يجي يقتلني. ما معي لا سيف ولا شي. شوف، ما معي شي غير الشمعة الحلوة يعني بتنورنا. يلا خليني ماسكة بايدي مشان اذا حدا هجم علي يقدر يقتل فيها. اوه الحجرة وقف على القلعة، ممكن افوت منها. اقفز اقفز يا بطل، اقفز. والله كفو، والله كفو. خايف يطلع شي اعداء انا هلا. الحي فلت. شوف نحن ما هدفنا قاتلهم، نحن هدفنا انه ناخد راح الارنب نقلنا عنها. ممكن نواجه زعيمهم ما بعرف. صح افلت منهم وقت القتال. ما لا سيف ولا شي غير هالشمعة يعني، وهالشمعة يعني ما بتعمل شي. لازم نطلع كمان لفوق. أو شباب كم درجة تسلقنا؟ 1,000,000 درجة حبيبي. ما في أكل. هلا بالحبيب. افلت. شوف هنا اشي عم يلمع كأنه. اوه سيف خرافي. بس ما بدي اقتله، ما بدي اقاتله.
ما راح اروح دمت بيه على الفاضي. طبعا يا شباب الدمت بيه هو هذا الاخضر اللي على الجنب تحت الايد المقطوشة هاي تبع القراصنة، بتلاقي دم هنا الاخضر. طبعا هو لما حنقاتل الناس بالسفن اكيد يمكن يقل ويمكن نموت اكتر من مرة، ان شاء الله ما نموت. هلا لازم نروح على منطقة تانية. ايوه لوين سفينتي؟ اقفز حبيبي اقفز. حلو. وش والله فيكم محلات شوية من هذا. بيقول لي شوف فيديو واعطيك مصاري. ما بدي حبيبي اشوف فيديو ولا بدي اياك تعطيني مصاري. لكم يا شباب بجيب 22 ليرة بشتري مسدس. انه مسدس يمكن 1000 ليرة. اخر مرة جرب كان 1000 ليرة. لازم اول شي اخذ خريطة. والله فكرة. طيب شباب ليكم راح اشتري خريطة واقطع المقطع، شوف الفيديو اللي عنه عشان اخذ المصاري واشتري مسدس عشان بركي نقدر نقتل اعدائنا بدل ما يقتلونا. ماشي. فانا هلا راح اقطع المقطع وستنوني شباب استنوني يا شباب ثواني. طبعا يا شباب ما بعرف شو صار، انه يعني ما رضي يفرجيني الفيديو اصلا ولا اعطاني الفلوس يعني بنفس الوقت. بس اخذت الخريطة يشوفها. خريطة هاي الجزيرة برضه. خلي افتح. في كلمة هون شوية سكولتر تريساوس غريب. هم كان تواجد الكنز. حلو. إيه. بس ان شاء الله ما نواجه هذيك القراصنة عشان قبل شوي الهياكل العظميين. في السمك حبيبي. خلينا نروح. مرحبا يا الحبيب كيفك؟ انا معلم على الخريطة وهيك شغلات. انا شباب يعني بتعلم على اللعبة وشفتها وجربتها من قبل. خلي اطلع على تطبيق تبع تحديث الالعاب. نزل اسمه توتو اب، تطبيق خرافي يا شباب بنصح الكل فيه. فخلينا نروح هلا يا شباب ونبحر بقاربنا الخرافي. والله قارب كبير. قبل ما ابحر استكشف القارب. شوفي هو في كلمة داون، يمكن لازم انزل لتحت. انزل يا حبيبي. كان فيه مي بس لازم ما يكون في مي على ما اظن. خريطة. ايوه في اغراض وحركات يا شباب. حلو. شو الخشب اللي فتحة. والله ما بعرف يا قارب نغرق يا هذا كله جليتش. غريب. خلينا نطلع لفوق. في اللي هون. فينا نطلع فوق. اطلع لفوق. حلو. شوفوا موف عشان ارفع المرسات. برفعه. شباب هاي اللعبة شبيهة بواحدة من العاب البي سي المشهورة اللي تسمى سي اوف ذيفز. بس هي على الجوال. انه حاليا ما عندي لابتوب بس ان شاء الله عن قريب بيكون عندي لابتوب ومدرب كل العاب اللابتوب. هلا خلينا نكمل. شباب معي 30 رصاصة مسدس. منين يا شباب؟ تذكر احنا اخذناهم بس 10. غريب. في سفينة يا شباب. والله في سفينة. والله برحلة ما بستسلم. هدي شو خلينا رحلة حتى لو اتدمرت لازم ندمرها السفينة. يلا يا حبيبي ننطلق بسرعة. روح. يا شباب جرافيكس المي متواضع شوي يعني ما كتير خرافي. بس بنشوف شغلة اللعبة تكون حلوة ونستمتع فيها. اللعبة والله يعني بصراحة جميلة. أنصح الجميع بتنزيلها يعني لعبة رائعة. شوف الماي درجة جوا بس ما تقرأ القارب. خايف على القارب بس ما تفوت تطلع بس لبرا. ممكن هي يجول على سرعة القارب الله أعلم. خلي أقرب من هديك السفينة. شوف خريطة والله. في وحش معي. شوف شو على الخريطة. في وحش معي. خايف اصطدم بس. خلي لف المرساة. لف الدفة مو المرساة. المرساة هي بيلقى على هاي الشغلة وهي الدفة او السواق يعني عنا اياها هلا بالوقت الحديث. السواق بالسوري يعني. حبيبي فهمنا معنا تحديثات. فهمنا تكفى بقى.
خلي نكمل لقدام. والله السفينة باين تقريبا كأنه مضرب رصاص. وش تضرب علي؟ صرنا كتير قراب. نزل مرصاد الدفة. استلم مدفع استلم مدفع استلم مدفع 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 مدفع. الله يدمرني يا شباب. صابني رصاصة أو ضربة. إيه موت يا حبيبي موت. صبت لازم ارفع بس شوي لفوق. اضرب. مرة على السريع مرة على السريع. اوه جابني جابني يا شباب. جابني خايف يفجرني قبل ما يفجر يا شباب. والله تفجر ما تفجر. لا ما اظن تفجر. كان لازم اكمل عليه. كمل يا حبيبي اضرب. ما عاد تصوب عليه يا شباب. اضرب. ارفع لفوق ايوه اضرب. والله يا شباب كأنه دمرت. خليني اروح اشوف بركي كان فيها موارد ما موارد شي ممكن نستفيد منه. لف الدفة. ارفع المرصاد اول. اروح ارفع المرصاد. شوفي اللعبة طبعا ثنائية بس حاليا انا عم بلعبها لحالي يعني ما في حدا يلعب اللعبة معه حاليا. بس ان شاء الله في المستقبل حنرجع ونكمل في اللعبة بنلعب فيها. طبعا يا شباب يا حبيبي المتابع اذا كنت عجبك المقطع استمتع فيه بنضغط زر اللايك. إذا كنت مشترك بالقناة وعجبك محتواها أتمنى أنه تشترك بالقناة وتفعل جرس التنبيهات عشان يصلك كل جديد. وإذا يا شباب حابب أنه أخوك ابن عمك يعني أشخاص أنت تعرفون فرجوا على المقطع يروحوا ملل الحجر الصحي حاليا عملنا إن شاء الله المقطع وبتكون فضلت علي. فخلي أشوف هلا هنا المفروض إني أوقف. خلي أوقف قدامه. وقف هون. نزل مسات يفضلي جو عنده قولي أورد. شو يعني أقفز لهونيك. هدي لا ريكوست. ايوه يعني أخذ على السريع هون. ما في شي على قيد الحياة يعني كل شي. في كنز. هذا كنز. والله كنز كأنه اللي أخذته قبل شوي. والله ما بعرف كأنه كنز. بروح القارب ولا خلص استكشف السفينة كمان شوي. ما في ننزل لتحت. ما في. خلاص ارجع القاربة. حلو كتير. خلينا مرة تانية نلف الدفة. نلفها بالمرصاد عشان نقدر نمشي نحرك حالنا. لف الدفة. يلا يا حبيبي بس ما نكون صدمنا فيه. حبيبي مش قال ما بيتحرك. حلو عم يمشي القارب كأنه ما عم يمشي. والله بجرب. هي شوف. لا هلا بلاش يمشي. لا بلاش يمشي. مو جزيرة نروح ولازم نلف. لازم نلف كمان شوي. المفروض تكون هي بهذا الاتجاه. ايوه ليك يا شباب شفتونها شوي باينة يعني مو كلها. في اخطبوط هنيك. لا ما بواجه الاخطبوط يا شباب. سفينتنا كتير صغيرة مدافعنا قلال ولسات مبتدئين باللعبة فما اظن اني راح اواجهها. حلو والله شباب اخذت منهم كمان غنائم. طلق مدفع يعني مشان ضرب مدفع. حلو. والله السفينة فادتنا بأكتر من شغلة. خلينا مرة تانية نفتح الخريطة. طريقنا ممتاز بهالاتجاه والسرعة القارب بطيئة شوي. هناك في قارب تاني دمي راح منه شوي. فأظن أول شي راح أخذ الكنز ودي بعدين يمكن أرجع له أو حاربه هلا. هو شوي بعيد يا شباب شوي بعيد يعني هو ما أظن حيضرنا. شوفوا إذا هو يا شباب ما حيهجم علينا نحن ما نهجم عليه بس هو شوي بعيد. خلاص يا شباب بنروح ناخذ الكنز ونبيعه بعدين نروح نشوف. صار معي 1000 يعني كمان ما تقطع نقدية هاي الدائرية شباب. فرجون هون ليك صار معي 1000 كمان 900. حلو يا ريتني رجعت واشتريت مسدس. هذيك مسدس يا شباب 1000. فين نشتري كمان طائر يساعدنا يعني كمان 1000.
خليني اروح بسرعة هلا. في صوت غريب. شوف في صوت غريب. خليني انزل. اول شي لازم احمل السيف بايدي. حملت السيف. هيكم اضرب انا بوكس. لا انا بضرب بالسيف. ايوه حلو حلو حلو. شوف انه هي لعبة ما فيها فيرست بيرسون، ما فيك تدور على شخصيتك، فما كنت بعرف شلون. المفروض هي كانت طريقة الخريطة المفروض تكون قدام شجر، يعني هون قدام قارة محطم. في شوية أعداء، أظن إني إذا هن قربوا مني كتير راح أواجههم. مثلا هذا خلينا نواجهه. تعال تعال تعال. ويش والله لابس درع قوي. بس مات. لف وجهك بالعكس، خايف يجوني غدر. شو هذا الصندوق؟ صندوق على جثة غريب. صندوق على جثة. اقتل اقتله اقتله اقتله. قتلته والله يا شباب، روحته. موت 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 موت. قضيت عليه. المفروض يكون هو قدام مغارة. في واحد لسه. تعال خذ مصيرك. يلا يلا. دمرته تدمير يا شباب. هدي شوي. هنن جثث. شلون يمشوا؟ احنا نقتل اموات يعني ولا؟ والله غريب الوضع، كتير وضع غريب يا شباب. بس انا بدي اعرف وين بقى هداك الكهف اللي مفروض يكون جواته الكنز. مفروض هون. صورة في كتير ناس الان. شوف اظن انا تصدقوني انا عرفت، لانه في كثير هدول وحوش كأنه حراس له. خلي اقدر هذا ادلك البعيد، ما اظن راح اقرب عليه. هو ما عم يقرب علي. الكنز هون. الكنز يا شباب. خلي اخذ الحفارة يا شباب يسموها، وليكو الكنز. خرافي يا شباب. رجعت لكم مرة ثانية. ليكو الكنز. خرافي يا شباب. اخذت لحظة الشاشة مشان بداية المقطع. خرافي والله لا اهرب فيه. ما بواجهه يا شباب. خاف يقتلني ويروح علي الكنز. جوابي على الكنز يمكن نفسه زي ما اخذت من الخريطة، ما متأكد. بس خلي اروح على السريع. لف الوجه تبعك حبيبي. وين السلم؟ ليكو قدام ابليدر. ايوه خرافي. ندير المرصاد. نستلم الدفة كان السواقة. خلي نرجع مدينتنا. كل سلام هدوء. يلا عم تمشي؟ ما عم تمشي. ما اظن عم تمشي يا شباب، فخلي الارفان تالي. والله ما بعرف شباب عم تمشي ولا ما عم تمشي. شباب حبيبي. لا عم تمشي هلا صارت عم تمشي يا شباب. شوف شلون اتجاهها. لازم نقدم يا شباب، او لازم نلف شوي على اليمين عند الصخور. ايوه عند الصخور بهذا الاتجاه يا شباب بنلاقي جزيرتنا اللي محتاجة نحنا نروح لعندها. خلينا نروح يا شباب سريع. يلا. قارب بطيء جدا. طيب يا شباب، مشان ما المقطع يكون كتير طويل وملفي، فانا راح اوقف المقطع شوي بين ما نوصل للمدينة. واذا صار معي اي شيء او حلو، يعني حدث حلو جوات القص، يعني لما انا خلف الكواليس مثل ما بيقولوا، برضه بصور لكم اياه. فخلي اوقف المقطع هلا شوي. رجعت لكم يا شباب مرة تانية. مثل ما انكم شايفين تقريبا وصلنا على الجزيرة كان نبيع فيها الكنز. بس بدي اعرف وين بدي اوقف السفينة هلا يا شباب. وين فينا نوقف السفينة؟ ايوه هذا السؤال الذي يطرح نفسه. ليكون بس خايف اصطدم. انا خايف اصطدم بس ما اصدم. خايف هون على جنب يا شباب. خايف هون على جنب. هون منيح. خلي نزل المرصاد عشان نوقف القارب مكانه. اترك الدفة. خلي بروح هلا مرة ثانية. هون في المدفع يا شباب. اقفز حبيبي اقفز. والله قفزة خرافية حبيبي. فهمنا لما ناخد الأغراض. خلينا نروح نبيع بس الكنز.
أول شي أظن إني بشتري مسدس إذا واجهني أي وحش تاني بده يقتلني. والله أعطوني مصاري دغري، يعني بيحلم مين ما بدي أنا يا شباب. صار اشتري مسدس يا شباب، خرافي المسدس يا شباب، والله خرافي المسدس. طيب خلينا نشتري خريطة تانية أو إلكم شباب. أصلا هون راح وقف المقطع. طيب شباب هون أنا راح وقف المقطع. إذا عجبكم المقطع وعجبتكم هاي اللعبة مشان ننزل منها مرة تانية، بتمنى انكم ان تكتبولي بالتعليقات مشان نعمل هالشي يعني. بتمنى منكم اذا عجبكم المقطع لا تنسونا الضغط على زر اللايك. بتمنى منكم يعني، بعرف ذكرتكم بتمنى منكم بس يعني ما عندي كلام غيره، ما بعرف اتخبص بالحقيقة لا. واذا عجبكم المقطع يا شباب لا تنسوا زر اللايك. بتمنى انه هذا المقطع يوصل ل5 لايك. يعني شو واحد يقول لي رقم قليل، بس بالنسبة لعدد المشتركين حاليا انه لسه قناة ما انتشرت كتير، يعني عدد قليلة تعرفوا يا شباب. فإذا عجبك المقطع اضغط اللايك والاشتراك إذا كنت عجبك محتوى القناة، والشير من فضلك. والسلام عليكم يا شباب، سلامات.